السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما كنتواجدوا بهذه المنطقة ديال دوار ولاد سيدي محمد بن عمر، بظل هاد الاحتجاجات اللي كتعرفها المملكة المغربية. كتشوف هاد المسؤولين ديال بوسكورة اللي مسؤولين فاشلين، منهم هاد رئيس الجماعة يجي يشوف هاد الحالة الكارثية اللي كتعيشها المنطقة ديال بوسكورة. الله الوطن الملك. الناس ما ناضوش كيحتجوا هكاك لانهم تضروا سنين وانتم كتكذبوا علينا الخوت. المنطقة ديال بوسكوره انا الواحد اللي كنتكلم فيها هنايا، ما كاينش شي واحد كيبغي يجي يدوي معايا. ارا نوريكم الخوت المنطقة ديال بوسكوره. هانتوما راه حتى واحد ما كيدوي في هاد المنطقة، حتى واحد، كلشي الخواف على خوه. هانتوما الخوت لاحظوا معنا الخوت الحالة الكارثية اللي كتعيشها المنطقة ديال بوسكوره. هادي راه ماشي طريق، ماشي شي حاجة، هادو راه كاذبين على الناس، دايرينهم كيصوتوا عليهم فقط. راه تبغي دابا تعيط شي واحد باش يدوي يتكلم ما غيبغيش. الناس ديال كازا تحياتي ليهم، الناس ديال سيدي معروف، المغرب كامل الا بوسكوره. بوسكوره لا اله الا الله، كلشي خواف كيتسناو في الجنب وحده هو اللي يدوي عليهم، لانهم عارفين ريوسهم الا بانوا في الشاشة غيجيو عندهم، حيت هما خوافه اصلا. المهم هانتوما الاجواء المنطقة ديال بوسكوره، الريزوات كيف كتلاحظوا معانا الخوت، وما كاينش شي تدخل ديال شي السلطة هنا او رئيس الجماعة او عامل اقليم النواصر. اللهم ان هذا منكر، كما قال لكم سيدنا في الخطاب الرسمي، اللي ما قادش على المسؤولية فليتقدم مشكورة. ما بداوش تجيبوا لينا حنا مافيات ديال العقار يشريوا الاراضي فابور هنا، لاننا حنا عندنا اعاده الهيكله، ما بغيناش دوك البارتمات عندكم. كان معاكم محمد الجن من منطقة بوسكوره، طريق الاندلس. الله الوطن الملك، الى اللقاء.